أعزائي أحباء السلام عليكم. اليوم عندنا فقرة علاج تحجر الأكل في الحويصلة وانتفاخ الحويصلة في الهواء. طبعا هذا أول فيديو اللي أريد الدعم حتى يفيدكم إن شاء الله بكل العلاجات اللي تخص الكوكتيل وباقي الطيور. هاي الطيور وصلنا مرحلة العلاج الحمد لله، هاي لمدة 3 أيام وطابت الطيور. كانت الحويصلة عندهم متحجر الأكل بيها، واليوم الأكل تشوفونه طبيعي. راح أشوفكم شلون الطيور البقية اللي متحجر عندها الأكل بس بعمر أصغر. هاي اليوم بديت وياهم العلاج، اول علاج انطيته لهم قبل 5 دقائق. اذا تشوفون هذا السواد اللي في الحويصله هذا هو الاكل المتعفن. زين، هذا اسبابه هواي، هسه انطيكم اسبابه. تنتفخ اما بالهواء باع الهواء او سواد بالاكل او ما ينهضم. هسه شوف هذا اصغر فرخ عندي نفس الحاله. اسبابه اول شيء وساخه، رطوبة زايدة، نقص كالسيوم عند الأمهات، الأكل الزايد إذا توفر للطيور وبأنواع مختلفة وأشياء جديدة، الطيور راح تبقى تاكل وتعس للأفراخ لا أن تنملئ الحويصلة وما يكون لها وقت إنه تهضم هذا الأكل. هو فيروس يصيب شلون الإنزيمات اللي بالحويصلة بالمعدة الهاضمة. زين، فأول شيء يحتاج معدل حموضة. معدل الحموضة احنا بينا نعوضه للافراخ. اسكت بابا حبيبي. عن طريق خل التفاح والفلاجين اللي هو معالج ومعقم ومضاد للفيروسات المعوية. الفلاجين نعطيه الصبح، نسحب نص سيسي فلاجين ونضيف له سيسي ونص مي ونزق كل فرخ نص سيسي. الكبير هذا نعطيهن سيسي وهذا الصغار نعطيهن نص سيسي فلاجين. بالليل ايش نعطيهن خل التفاح هذا نعطيهن نص سيسي وسيسي ونص مي. نعطي للكبار نص سيسي والصغار اقل نص سيسي. زين احباي، والاهم شيء النظافه وتعقم المكان كله. اول فيديو اللي قلت لكم، وان شاء الله افيدكم بباقي العلاجات. اي شيء تحتاجوه بس اريد من عندكم الدعم. انواع الغذاء اللي تستخدموه بالبيت ومفيد للطيور، كيف تصنعون السرنجات، اي شيء تحتاجونه يخص الكوكتيل انا بخدمتكم. بس اريد دعم للقناة. تحياتي لكم.